انا كنت استوني صاعد الخط الاول من الشباب، الخط الاول. كنا ذاهبين للبصره. بعض اللاعبين ما قدروا يجون بسبب دوامهم، اللاعبين الاساسيين، فاضطر كان مدربنا حسين عميدي يلعبني ضمن الخمسة الاولى. رهبة عندك. اي طبعا. وأكيد بعدنا انا صغير. فقال لي ذاك اللاعب انت تدافع man to man، يعني رجل لرجل. هنا باوعت، هذا طويل وهذا. المهم قلت له شو يدافع؟ قال لي دافع انت سبع بابا وهذا. شوي. اكيد يشجع. والله رحت دافعت لك له يعني وهذا. المهم طبعا خسرنا، تعرف، لان ما جايين اللاعبين الاساسيين. ما جاهز الفريق. فبالطريق احنا راجعين بالسياره، احد اللاعبين، ونوجه له تحيه، رائد محمد عزيز. تحياتنا له. اخذ استماره اللعب، فيشوف قد مسجل هو واحنا هذا، فقال لي نال عاشت ايدك، خوش مدافع هذا اللاعب. فانا كيف قلت له؟ قلت له الحمد لله. قال جاي 38 نقطة بس هذا اللاعب واحد.